ويسوع ليه بعد ما ماتوا صدقة جارية علم ينتفعوا به ولد صالح من الولد. فالعلم النهارده اللي ينتفع به هو ده اللي احنا عايزين نهتم بيه. وربنا لما خلقنا كبني ادمين خلقنا عشان ايه؟ طبعا وخلق الارض كمان وخلقنا عشان احنا ننمي هذه الارض. تنميه الارض حاجتين يا زراعه يا معادن يا جيولوجيا. فمهمتنا احنا كجيولوجيين مهمه فاعتبرها مهمه وضعفه بتكليف من ربنا ان احنا نكون على قد المسؤوليه بتاعتنا فيها زي المال. شكرا جزيلا.